السلام عليكم الزلفلاون، يا رب ان شاء الله تكونوا لاباس. هكذا حبيباتي حبيت نعمل واحد الجولة هكا صغيرة وحبيت نديكم معايا. هاد الخطرة حبيت ندير ال shopping وحبيت نديكم معايا، قلت نقرعج لكم شوية. هذا في لافال عندنا واحد centre commercial تما يعجبني بزاف كاع عيتك، نحب نروح لعندو بال week-end هكذا، وقلت نوري لكم واش شريت تما ولا عند من رحت. يعني ما درتش بزاف les magasins وما قدرتش نقرعج لكم بزاف، قرعجت لكم غير شوية شوية، ما رحتش يعني بزاف les magasins. كاين غير رحت عند Yves Rocher ولا رحت عند Zara. هنا déjà راهو قريب déjà هنايا وين هاد البلاصة هادو راهو قريب على Zara. دخلت لداخل كما راكم تشوفوا، راني نقرعج لكم شوية، راني نصور بتخبيه نصوركم بتخبيه، قلت نقرعج لكم شوية. كما راكم تشوفوا هاد les bottines اللي كاين تما، حبيت نوري لكم برك. تما كاين واحد vraiment البنات عجبني بزاف. دوك نقول لكم اما اللي عجبني بزاف راكو يعني ما شريتهمش ولا راني غير نقرعج، شريت غير les parfums تما، هذا واش شريت. وراني نقرعج في هاد les sacs وقاعدتك راكو تعرفوا تاع الشتا ولا يكونوا هادوما يكونوا غاليين. هذا انيس ويجري شوية هكذاك مايس يعني ويجري تما ويقرعج، هبلوني تما الدراري. هذا هو اللي قلت لكم عجبني، هذا هو ال bottines اللي عجبني، قلت نوريه لكم. هاوليك عجبني بزاف والله عجبني بزاف، ما شريتوش يعني راكو تعرفوا في الشتا قاعد كيجيو غاليين. هذه تاني تعجبتني، هذه هكا في زعما هكا في les fêtes، ولا انا نحب العقاقش كما راكم تشوفوا هكذا، راني نقرعج وين نلقى حاجة نقرعج. وتاني عجبوني زوج يعني ثلاثة حفايس، عجبوني ثلاثة حفايس، هادوك les bottines هادوك اللي وريت لكم، وهادو تاني تنحبهم هكذا مع كاش la robe ولا هكذايا ولا les jupes، ولا comme حنا دايرين حجاب ما نقدروش نلبسو هكذا. اني المهم هنا راني نقرعجو وخلاص. هادو هما ليغينغ اللي شفتهم vraiment البنات عجبوني والله عجبوني، يديروا 39 دولار يعني يقولوا 40. ما عجبنيش هاد ال noir parce que يرفد هكا، يرفد هذاك الشعر الرقيق وكاع يديك يرفد هذا شوية برك. اللي عجبني بزاف هذا vraiment البنات روعه، عجبني بزاف بزاف هذا ولا هذا اللي في ال vert هذا. وهذه هاد la veste تاني تعجبتني بزاف بزاف، surtout مع هذاك البونطالون هذاك الباج، ولا ماشي بونطالون هذاك ال legging ال beige هذاك تخرج معاه، تخرج top تاع ال top. Vraiment عجبني. قلت اللي حبت تروح تشري ولا قلت نوري لكم شوية هكذا، نوري لكم تما ولا حبيتوا تضربوا دوره ولا. هادو هما اللي شفتهم، هادو هما اللي vraiment vraiment عجبوني. هنا راني ندور هكذايا راني ندور داخل ال centre commercial تما، راني نقرعج، راني نشوف هاد الطوموبيل الله الله حبيت نقرعج وخلاص. هذا ما كان، ما شريتش تما بزاف عفايس. هنا كيما راكم تشوفوا حبيباتي، على بالكم شكون واشنو هذا عند من واش magasin اللي رحت عند Dollarama، رحت نقرعج شوية عند Dollarama، قلت نشوف نحب نبوجي شوية في Dollarama. هادو راني نشوف برك هكذايا. هذه هي حبيباتي، انا نخليكم شوية تقرعجوا شوية وندير لكم شوية la musique ونعاود نولي عندكم حبيباتي. انا نخليكم تشوفوا هكا شوية برك. قاعدة نقرعت شوية. لقيت هذا الشامبو هذا، كاين زوج، هذوك اللي عندهم اللي دايرين البروتيين. لقيت لكم واحد الهمزة vraiment البنات هايلة، هذا الشامبو هذا تاع sans sulfate. البنات واش نقول لكم، والله ما شاء الله شريته لشعري، خرج لي شعري رطب رطب، واش نقول لكم، خرج لي chouchou يا البنات، ما يشدش في شعري. اللي حبت تجربوه غير البنات والله جربوه، والله العظيم غير vraiment هايل. كاين هذا وكاين الاخر، انا شريت هذاك parce que هذا ما لقيتلوش après-shampoing، شريت الاخر اللي فيه shampoing après-shampoing، جربته البنات vraiment البنات ما شاء الله رجع لي شعري هايل. هيا اللي خير ما تروحوا تشريوه 15 دولار ولا تشريوه تما غير juste 4 دولار، يدير 4 دولار. هذه هي حبيباتي، هذه كنت وريتها لكم من قبل، قلت لكم راني شريتها في دولارما، زدت عاودت حبيت بك نوريها لكم. نشريتها تما في دولارما، عجبتني. كاين تاع رخام كاين تاع بلاستيك، هي je préfère نشري تاع رخام خير، هي اللي مليحة. هنايا راني نقرعج هدايا après نقول لكم لقيتو في دولارما، jamais لقيتو في دولارما والله jamais. après نقول لكم كي نروح نوري لكم كاع مشترياتي، راح نوري لكم وشنو هذا، خليه هكذاك في البواطه. وهذا رانا نقرعجو انا وبنتي هنايا، حبيت نشري برك واحد المشطه انا كنت جبتها من الجزائر و ما على باليش بلي روح من بعد باش شفتهم يعني في دولارما عاودت وليت شريتهم. هذه هي المشطه اللي لقيتها في دولارما، شريتها باش راكم تعرفوا الدراري يوجعهم، يعني البنات، انا comme وليدي شعرو طويل مسكين يوجعوا شعرو. بنتي راهي تقول لي هذه وانا قلت لها non، هذه اللي ما توجعش، كنت جبت déjà وحده. هاني هذه تاني تلقيتها في دولارما جبتها. وراني نمشي هنايا، راني نقرعد شوية شوية راني نقرعد شوية شوية. كنت تعرفوا نحبوا ندورو في دولارما، ندورو مع قاعدة نشوف هذوك بداو déjà تاع يحطوا des choses هكا تاع نوال كيما راكم تشوفوا هنايا، بداو يحطوا déjà تاع نوال. رحت نلعب شوية، ما لعبناش في صغرنا والله، قاعدة نلعب نجوز الوقت وخلاص، ما كاش واش ندير، نجوز الوقت وخلاص في دولارما. ياك حنا البنات كاع ديك نحبوا ندورو في دولارما، نحب كاش حاجة جديدة ولا كاش تقرعيجه هكذا نحب نقرعج. هذه هي حبيبتي، انا قاعدة ندور نحب نشري هادو العفايس تاع الديكور ولا كاش ما نلقى عفسه هكذا مليحة هكذا. قلت au même temps نبارطاجيها معكم. انا حبيبتي نخليكم تزيدوا تدوروا هكا شوية parce que قريب نكمل، après نروح لل Pharmaprix نشري بوك juste la couleur. هذه هي حبيبتي، مع الاخر راني نوري لكم قاعدتك واش شريت. رجعوها 15 دولار. شريت هاي لك البنات، شريت زوج هامليك فيهم الداخل زوج. كي تشريو هاد البواطه كانت دير 35، رجعوها 15 دولار. شريت زوج وعندهم vraiment البنات ريحه تاعها vraiment روعه. وكاين هذه بعد ما دخلت عند زارا après رحت عند Pharmaprix باش نشري ليا la couleur. كل ما نروح نشري كش حاجة خصني نروح لواحد البلاصة. وشنو هي؟ نروح لل côté وين كاين هادوك les parfums. Vraiment البنات هذه كانت دير من داك دير 75 دولار، انا نقابرها كي يديروها 20 دولار نروح نجيب. راني جبت كما يقولوا شحال وحده، chaque fois كل ما نلقاهم 20 دولار نجيب 3 4 5 ولا شحال من وحده نجيبها. وداروا تاني هاد البارفان هذا فيرساتشي تاع تاني تاع رجال normalement. داروه تاني هذا داروا شريتو 18 دولار. vraiment البنات واحد الريحة تاعها واش نقول لكم، ما كنتش مو vraiment البنات واش نقول لكم، الريحة ديالها vraiment روعه حبيباتي. هذه شريتها 18 دولار، ريحتها هايلة. اللي حب يدي cadeau للجزائر ولا يلقى هادوما vraiment ريحتها هايلة. وكاين تاني انا رحت شريت ليا هاد لاكوست، هادي تاني ريحتها تاني vraiment هايلة، لقيتها 20 دولار شريتها. نستنى حتى يديروا solde ولا من داك، يعني واحد اللي يروح ل Pharmaprix chaque non désolée chaque mercredi يديروا ال solde تاع هاد les parfums. هادي بالنسبة لل Pharmaprix، هادو اللي شريتهم Pharmaprix. واش نقول لكم، جبت les parfums، جبت يسوى عند Zara ولا عند Pharmaprix، جبت بزاف les parfums نحن نديهم معايا للجزائر les cadeaux. هاد الخطرة هادو واش نقول لكم خاوتي، ما يستناونيش داخل l'aéroport، يستناوني تحت الطيارة سوا سوا. هذه حبيباتي اللي حبت تفرح في الجزائر ولا تدي كيما هذه، يعني هايلة ريحتها. اي دير هذه déjà تاع Azzaro، هذه راهي في الجزائر دير 1,300,000، انت الا شريتيها 20 دولار راح تقام لك 200 واش ولا خير 1,300,000. بالنسبة هذا رحت لدولارما شريت هادوما juste بركاكه تاع الشمع، vraiment عجبوني، فيهم ثلاثة 250 شريت. وشنو تانيت حبيت نقول لكم تانيت البنات، هاد الشامبو هادو vraiment واش نقول لكم بنات روعه روعه. اللي دايرين البروتيين ولقاو شامبو غالية، هذه يدير غير 4 دولار الوحدة و sans sulfate. وزيد تانيت واش نقول لكم ترجع الشعر البنات vraiment ما شاء الله. هذه شامبو هذه. وتاني شريت تاني هذاك النهار عند دولارما شريت هاد المشطه هذه، comme وليدي شعره طويل شريت له هاد المشطه هذه، شريت له هديه. وتاني حبيباتي زدت رحت عند Yves Rocher شريت هادو، انا toujours نشري هاد الصابون هذا liquide نغسل به وجهي، يرجع لك يعني يرطب لك وجهك و surtout في البرد ولا vraiment تاني مليح. وشريت مع هاد ال gommage كان داير spécial normalement الوحدة 18 دولار، انا شريتهم les deux 20 دولار، كانوا دايرين 50%، شريتهم. تاني حبيباتي باش نقول لكم برك على واحد la crème هذا vraiment البنات راهو روعه. هاوليك la crème وتاني تقولي غير قولي gommage. هاوليك حبيباتي كي ديريه vraiment البنات راهو روعه، واش نقول لكم هايل. شوفي قد ما تحكي هكذا راهو يزيد شغل. شوفي la crème هذاك دوك تشوفوا هكذا باش نديركم بك هكذا rapide باش نعطيكم بك شوية هكا النتيجة باش ما نعطش معاكم. قد ما ديروا هكذا شغل هذيك la crème شغل تيبس هكذا. شوف هاليك vraiment البنات تعطيكم واحد النتيجة vraiment روعه. هاد ال gommage راهو شوفي déjà هنا بين هاد اليد وهادي، شوفوا هنا وشوفي هنا عطات شغل بيضة وتعطي لك واحد اللمعان في الوجه، واش نقول لكم يعني vraiment هايلة. وترجع لك يدك، ماشي يدك désolée وجهك، يعني انا كي درتها في يدي وجهك ترجحوا لك vraiment البنات رطب رطب ما شاء الله. هذه هي. وثاني كنت حابة نقول لكم على هدايا لقيتو تما، jamais لقيت هذا يتباع في دولاراما و juste شحال يدير 4 دولار كيما راكم تشوفوا حبيباتي، يدير 4 دولار. انا déjà كان عندي واحد هذا برك حبيت نشريه زيادة برك كيما راكم تشوفوا هنا وين يطفى وين يشعل، هنا وين تزيدي له يعني السخانه وتنقصي له. هذا هو اللي هذا هو شريته، هذا هو اللي قلت لكم واحد الهمزة شريتها في دولاراما. هادو هما اللي شريت، وهذه شريتها برك هكذا. هذه شغل سنيوه هكا برك تاع الشباحه، هذه فيها في les couleurs واحد اخرين. شريت عجبتني هذه في ال doré جبتها برك هكذا للشباحه. هادو هما حبيباتي واش شريت اليوم، حبيت نبارطاجيه معكم. بنات بزاف قالوا لك بدلينا شوية les vidéos توعك، ماشي غير الشعر ولا الوجه ولا. قلت à chaque fois كي نروح لل magasin ولا نحب نبارطاجي معكم. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم. ما تنساوش نتوما les j'aime ولا ما تنساونيش حبيباتي انا باش نزيد تشجعوني ونزيد نجيب لكم des vidéos واحد اخرين. Bye. Et aussi, j'espère que vous vous abonnez, likez, partagez et commentez nos vidéos pour de prochaines vidéos. Bye.